دراسة في موضوعنا الليلة في حكاية تونسية سي سلاح الدين بن فرج. كنا نسمعوا توا في الباركور الدراسي نتاع ضيوفي اللي فما الاستثنائي من الأول للآخر، اللي فما بدا عادي ومن بعد ولا استثنائي، وفما العادي. شنو رأيك؟ والله هما حالات اللي يعطيونا فكرة على طريقة أو قدرة الفاعلين على تحويل مجموعة من العوامل أحيانا تكون حتى ضدهم يردوها لفائدتهم، تطويع الأشياء. يعني هذوما ناس عندهم استثناءات خاصة، استثناءات لأنه صحيح اللي هما ناس يبدو في كفاءاتهم متفوقين، ولكن ما هيش كافية. ثم عمل على الذات يلزموا يحصل قبل. العمل على الذات عملوا شعيب على روحه نهار اللي قال أنا يلزمني نحب روحي قبل، فنبدأ باهي في نظر روحي مش في نظر العباد، فتفوق. عملوا ربما محمد حول العوامل اللي هي ضده أو على الأقل تقصيه أو ربما توسمه بوسم، فحولها لفايته، وكل واحد بطريقته وكل واحد بقصته. يعني مروان نفس الشيء. إذا مروان كان عادي في بلوزومو عادي معناها متفوق، ولكن مش كيف ما نهار اللي يفكر باش يعني ياخذ التحديات الكل ويرفع ربما ويعمل اللي هو يحب عليه، مش كما اللي ربما كان يتصور كان ينجم يمشي له بشكل عادي من باك عاديه، لا خمم باش يمشي في الالكترونيك في حاجه مثلا في اختصاص معين ورفع كل التحديات. السفير اللي قدامنا ماهوش حاله عاديه باش يتجاوز كل الاشكال نتاع الاقصاء ولا الوسم ولا الازعاج سيدي اقل اضعف شيء، ويحولها لفايدته ايضا. اذا هنا المقاربات التقليديه ما عادش تنفع. يعني قدام حالات من النوع هذايا ثم مقاربات جديده. يعني ليتاد مثلا هذوما نظريات او مقاربات يعني التحقيق الذاتي، يعني اللي هي تقريبا الى حد ما تقصي المقاربات القديمه مثلا تاع برام ماسلو مثلا تاع سلم الحاجيات وكذا. هنا عندنا ناس خذاو يعني على عاتق انفسهم، خذاو انفسهم بانفسهم، لكن في تفاعل مع عوامل موضوعيه اللي هي بالاساس المؤسسة التعليمية. النوابغ هذوما راهم خريجي المدارس التونسية العادية متاع القطاع العام. نظامنا التعليمي رغم كل نقائصه ورغم كله يمكن ما يمكن يقابل باش يتحسن، لكن ينتج وينتج لنا في نوابغ كبيرة برشا في تشرف تونس بشكل كبير. ولكن كما قلت هذايا يأتي في إطار تفاعل بين يعني الشخص نفسه اللي هو يقوم بعمل على نفسه وبين ويحاول أنه ينجح في معادلة. المعادلة شنو هي؟ أنا نتصور كل واحد منهم مثلا ثم عمل صامت يتم اللي هو مثلا تعديل ما يسمى بالزمن البيولوجي متاع الشخص والزمن الدراسي. مثلا الزمن الدراسي الوقت متاع الدراسة متاعهم مش كيما متاع الناس الكل. مثلا هم يدرسوا الوقت متاعهم ويشوفوا الوقت البيولوجي متاعهم الأفضل، يراجعوا فيه المات مثلا، يراجعوا فيه كذا. تفضل. لا بالحق سؤال مهم، تقرأوا برشا؟ خلينا نبداو بشعيب. الحقيقة لا نقرأ معناتها. شنو يبقى عليك الوحي كيك شنو؟ لا نقرأ على روحي لكن افيكاسمو معناتها تحاول قداش من ساعة معناتها قداش من ساعة تخصص؟ شنو نص ساعة ساعة في النهار باش نحضر في الدار. مقيد في سالة نتاع سبور ولا تقرا في الاخر؟ لا ولكن انا بالنسبة لي اهم حاجة نعتبرها معناتها مفتاح في النجاح هو انك انت تركز في الكلاس. وقت اللي خاطر انا بالنسبه لي 80% معناتها من الخدمه شو معناتها النتائج اللي عملتها الكل بنص ساعه وساعه مراجعه في النهار كمان. نص ساعه ساعه مراجعه في النهار، ولكن ليله تصلى تلقى روحك تخدم بالباهي معناها. مي بالنسبه لي انا كي تركز في الكلاس يعني تفهم معناتها تحاول تكبتي 80% من اللي يتقال، معناتها الخدمه بعديك ما تتطلبش منك برشا جهد. مروان لا كنت نقرا برشا معناتها، كنت نقرا برشا بريسك ما رقدتش في الليل. كنت حتى كيف يجيني النوم جست نتفكر تصويرة بابا وامي معناتها كيفاش كانت بتاخذ سيبسيون صغيره في الباك، يطير عليا النوم وعندي لوبجيكتيف نتاعي كنت اللي نحب نوصل له. معناتها انه معناتها كنت كل كور معناتها نقراه بتيتخ 10 ولا كيما كان هذا على حساب حياتك العاديه كشاب نتاع خروج ودخول واصدقاء وكل معناتها هذا يكون ناحيته وانت؟ لا هذا يكون ناحيته حاجه بركه ما ناحيتهاش كلوب افريكان. دونك كان كي تبدا الكلوب تلعب ولا شيء هذيك حتى لتوا معناتها نعمل حتى ريونيون يبداش اما الخروج اما الخروج لا معناتها لا معناتها كان ما يعني لي شيء. معناتها كان ديما عندي حتى لتوا معناتها ديما زوز ثلاثه صحاب
ديما نخدم معناتها تو ساعات حتى على حساب واحد صحته معناتها تو دونك ديما حتى الوالده والوالد ديما يحاولوا يذكروني في البوان هذاك على صحتي كي تو سا مي لا برشا خدمه. أنا دائما كنت نمارس السباحة منذ كان عمري 3 سنين وحاليا نحاول نشارك في البطولة الفرنسية للشباب. تقرا برشا ساعة؟ فوالا. ألوغ الناتاسيون كانت تساعدني في القراية، كنت نقرا قبل الناتاسيون وحتى الخمسة متاع الصباح نمشي البيسين وكنت نفكر يعني في الدرس. الصباح معناتها تقوم وقتاش 4؟ سي سا من 5 ل 6 ونص نعمل ناتاسيون بعديك نمشي للمدرسة. جو ريكابيتول تو دون اون سيونس دو ناتاسيون لو سوار. ناتاسيون في الليل زاد؟ فوالا سي سا. يعملوا 4 سوايع في النهار. شنو هذايا كل يوم؟ tous les jours sauf le dimanche on se repose. لا اما سامي تشوف يعني تساعدك برشا تمشي يعني كل الدروس تتفكرها من جديد، تمشي تشوف لي مات تشوفها بطريقه اخرى وقت اللي قاعده تعوم في البيسين، كل شيء يعني ياتي بطريقه حلوه. باهي تراجع برشا، تقرا برشا؟ المهم يعني انه تركز في الدرس. اعطيني بطريقه ملموسه سوايع، معناتها سوايع المراجعه في الدار. هل تعتبر نفسك وانك تلميذ عادي في عدد الساعات اللي تقضيها وانت تقرا ولا اكثر من التلميذ العادي؟ حاليا نحن كلنا نقولوا يعني نص ساعه كل نهار اذا تركز في الدرس وساعتين قبل الامتحان كان فما امتحان يوما ما يعني يساعدوك برشا. فوالا سي سوفيزون. لازم بركة يعني تكون تحب يعني تقرا، مش tu prends ça en fait comme de l'ennui. c'est ce que je me dis à chaque fois. لازمنا يعني نستمتعوا بوقتنا ونعرفوا يعني القرايه هي اللي تساعدنا. بالنسبه لكم انتم الكل حسب ما نفهم يمكن القاسم المشترك هو انه القرايه غرام ساعه. وي. معناتها كيما واحد مغروم بالكوره ولا مغروم بكذا، انتم غرامكم بسهركم جاء في القرايه. انا سي ديفيرون. انت لا اي سامي بربي باش نقول حاجه انا معناتها باش ما يكونش الواحد زاد مثالي ياسر. ساعات فما دي ماتير تقرا تقول انا علاش نقرا فيها هذه، باش تصلح لي غدوه. وقت اللي زاد تحط في مخك لوبجيكتيف اللي انت تحب توصل له وتقعد تحلم وتتخيل في روحك شنو باش تولي من بعد، هيك سات موتيف تقول ما يسالش فازي نصدم ناكلها، فهمتني ولا ونوصل معناتها ونقرا معناتها. حتى ساعات تتبوز ساعات نبدا في ليكول دانجينيور نقرا في كور نعرف روحي اللي انا مش نستعمل جمله في حياتي ما نقول اش قاعد نعمل انا هوني نغزر هكا الكلام ذا كله. شو حابب نحب نقول لك حاجه. أيوة. انت ظاهر انك ذكي برشا ويظهر لي قل لي كان كلامي صحيح ولا غلط. فما في الفنون القتاليه فما الايكيدو اللي هو بازي على تستعمل القوه نتاع المنافس نتاعك، معناتها تستعمل البنيه نتاع المنافس نتاعك، ما تستعملش قوتك انت، تستعمل قوه المنافس. انا يظهر لي وانك انت خذيت المشاكل اللي عندك الكل ظاهرا وولات لك كيما نقطه قوه. انا يظهر لي وصلت لدرجه وانك كيف تقدم روحك على الكرسي نتاعك بالسي في نتاعك وبالطريقه اللي تحكي بها وبالفصاحه نتاعك انت، يمكن حتى الهانديكاب ولا لو بلوس معناتها معاونك، بالاخص اللي انت تخدم مع جنرال الكتريك اللي هما عند الامريكان، والامريكان يثمنوا على الاخر هذه النوع هذايا من الوضعيات. هما كان عندهم رئيس دوله على كرسي. كلامي صحيح ولا غلط؟ معناها هو وقت اللي معناها يشوفك يرى اللي انت بالرغم من الصعوبات هذيك وصلت، يعرف اللي انت عندك اون بيرسوناليتي دو فير، غدوه اي مشكله باش تصير لك في الخدمه ما تو فا فونسي باش تقدم، ماكش باش تخاف، ماهيش غول باش تاكلك. انا ديما في حياتي ديما نقول اي حاجه تصير نقول اخي غول باش ياكلني، هو معناتها ما يخوفني شيء. اليوم المرض نتاعك هذا يمكن انت عرفت كيفاش تستغلوا نوعا ما، هو جاي باش يتعبك ام انت وليت تستغل فيه؟ تكون من ضعف قوه، تحول وتقول هذه الطبيعه، هذا ربي شعطاه، هذه الدنيا شعطات، تو كومبوز افيك لا رياليتي وتقدم. معناها يفو يت رياليست، سواء باش تقعد تبكي في الكوام تاعك وماكش باش تقدم في حياتك، سواء باش تقدم. هذه هي باش تقعد تتشكى وتتبكى ماكش باش توصل. دونك ماجور دو بروموسيون ديما في فرنسا، هزوك دي شاسور دو تيت الامريكي ولا كيفاش مشيت؟ لا في امريكا سيتي ان دوبل ديبلوم، هو معناتها دون لو كادر ليكول نتاعي في تولوز بعثتني لامريكا خاطرني كنت معناتها ماجور دو برومو والكل. مشيت بورسيه معناتها لامريكا؟ اي معناتها فوالا. وبعديك في وقت اللي باش نخدم في فرنسا معناتها الكونترا نتاع الخدمه وقتها مع الجروب رونو
صححته قبل ما ناخذ دبلوم معناتها هما كونتاكتوني يعملوها برشا هذه. اي ميم يلقاو دي ستوديون متفوقين ياخذوهم من البروميير ومن الدوزيام اني. انت هذاك شنو اللي صار لك؟ صححت قبل ما نكمل البروجي دو فان ديتود نتاعي، قبل ما نسوتوني، قبل ما ناخذ الشهاده. هذا راهو اللي يحكي فيه الاولاد ولا بالحق راهو استثناء معناتها. احنا نبداو معناتها لي ستوديون يبداو يحلموا وانهم باش يلقاو خدمه كيف يخرجوا. العبارقه اللي كيفك يلقاو خدمه من قبل ما يخرجوا. فريمون برافو. دونك صححت معاهم كملت قرايتك على خاطر هما يصحوا خاطر خايفين لا يخطفوك معناتها خايفين لا تجي شركه واحده اخرى وتمشي لبلاصه واحده اخرى. ونزيدك زياده بعثوا لي الكونترا وكل شيء حاضر باش نصحح وخليته نسيته انا. ممكن الميل قاعدوا يرونسيو فيا معناتها ربي مشيش تنسى مشيش تمشي بلاصه اخرى كي تخرج باش تجينا معناتها. فوالا بون في الاخر تفكيت ديجا الرونو خذتني جينيرال الكتريك بعديك ما قعدت معاهم عام بريسك وبعديك ما قعدتش برشا. فهمت. جينيرال الكتريك في امريكا ديريكتومون ولا في سياج نتاعهم في فرنسا؟ لا في فرنسا نخدم معناتها جراديويت بروجرام هذايا اليشيل. هما عندهم كيما نقولوا في كل قاره يعملوا الجراديويت بروجرام هذايا. في القاره الاوروبيه حبوا ياخذوا اليشيل دو لوروب بيان سور حبوا ياخذوا 43 عبد. معناها برمي معناتها 43 عبد فما العبد ولله معناتها اختاروني. على قداش؟ كيما على قداش من كونديدا ما عنديش فكره. نتصور يكونوا عشرات الالاف نتصور معناتها يكونديداتيو لي جراديويت بروجرام هذوما خاطر حاجه مستحبه ياسر وسي ان اكسيليراتور دو كارير هذوما معناتها كي تبدا حياتك بجراديويت بروجرام اللي مش توصل له في 10 سنين توصل له في 3 توصل له في 4. فوالا في بالك انت فزت لي سؤال بالاجابه نتاعك نتاع قبيله على خاطر باش نقول لك انا نسخالك باش تقول لي نعدي حياتي وانا نقرا ومنكب على القرايه وكذا باش نقول لك كيفاش عرفت مرتك وانت نهار الكل تقرا. يا اخي هاو بالريتم نتاعك عندك الوقت باش تعرف برشا نساء معناتها مش مراه واحده معناتها دونك وقتاش عرفت مرتك معناتها؟ والله احنا نعرفوا بعضنا من اخر 2016 اول 2017. حكينا بالباهي فهمنا رواحنا تقربنا من بعضنا وبعديك كونت اون افونسي حسينا معناتها اللي لازم نقدموا في حياتنا اون كونكريتيز لو بروجي اون لا كونكريتيزي. للايضاح بركه باش العباد تفهم بربي بالكدا. اليوم عندك وليد ربي يفضله لك في الثنيه جاي مازال ما جاش ان شاء الله. مازال اما ربي يوصل بالسالم. اما كان الامور تمشي على طبيعتها باش يجي وليد بصحته لاباس وما عنده حتى مشكل باش العباد تفهم معناتها راهو الاعاقه ماهيش وراثيه معناتها بقدره ربي يوصل اللي ريسيسيف معناتها. اما بقدره ربي نتصور راك عملت تحاليل اي لا تبعت وكل وسالت معناتها الجينيتيسيان نتاعي وقال لي لا امورك واضحه يا با دو ريسك وهذاك علاش سينو انا ما خممش اصلا اني نجيبه لو كان ما جاتش ما نحبو فوالا معناتها بوغ اتر اونيت معناتها ما نحبش ما نتمنى لحتى واحد انه يعيش اللي انا نعيش فيه. انا نعيش فيه انا تو سافا معناتها جو بو ريان يشونجي معناتها باش نقولوا احنا انت ربحت الحرب اما ماذا بيك لو كان ولدك ما يخوضش الحرب هذه. اكزاكتومون هذا هو. دايور انا عندي اختي راهو نفس الكلام تاعي ابتهال الاختي الصغيره. معناتها في بارتي دي 50 اللي حكينا عليهم في اول حلقه. اي يا اخي امك وابوك يكونوا من بعضهم ولا حاجه؟ من بعيد يكونوا من بعضهم من بعيد ما نعرفش انا تو سي تري كومبليكي لو ليان ما نعرفش نوصفوا بالضبط القرابه شنو هي بالضبط. لي غران بارون قراب لبعضهم. وتصور انت معناتها لا ليل هذيك المعينه معناتها جات مقابل معناتها يدي قلت لك تربح في اللوتو ما تجيش كيفي. اختي تقرا في اتيديونت هي في تولوز الانسا دو تولوز تو متفوقه كيف كنت متفوقه فوالا معناتها ان شاء الله نبلغ لها توا تحيه تتفرج فيا ان شاء الله. برافو. فوالا مروان كيفاش حطيت في لونيفرسيتي دو ميشيغان؟ سي سا دونك بون حكينا قريت في بنزرت مات انفورماتيك ومن بعد مشيت لونسي ومن بعد خذيت بورس من عند الدوله. التفوق بدا من التعليم العالي اكزاكتومون والامتياز بدا في تونس على خاطر انا قريت حتى الباك بلس 6 معناتها هنا في تونس ومن بعد جيت بورسي من باك بلس 6 في تونس ومن بعد باساج بفرنسا. اكزاكتومون. قداش عملت؟ في فرنسا عملت عام دونك كان عندي لوبورتونيتي سوا باش نكمل غاديك تيز الدكتوراه نتاعي دونك خديت بورس ناسيونال غاديك وميم طون في تونس الدوله عطاتني بورس باش نكمل قرايتي في كندا دونك تعديت بلي ترانزيسيون الكل. فرنسا سيستيم قريب لتونس بعد كندا بين فرنسا وبين امريكا موش اغريسيف كيما لو سيستيم امريكان دونك هذاك الكل تعلمت منه. اغريسيف على خاطر سيستيم في امريكا ما يرحمش معناتها سيستيم
في امريكا ما فماش مريض ولا عندك حاجه في الفامي، معناتها ريزولتا معناتها كي يعملوا ريكروتمون مثال كل عام نتاع 100 بروف ولا 200 بروف. معناتها فرق بعيد بين الجامعات الكنديه والجامعات الامريكيه معناتها. وي فرق بعيد في سورتو في الطلبه حتى للطلبه معناتها على خاطر السيستم معناتها صحيح يوفر لك كل شيء، مي كان ما تنجحش معناتها صعيب ياسر انك تنجم تواصل فيه معناتها تو. نحكي لك الطلبه يلقاو برشا ديزوبورتونيتي باش ديزانترنشيب معناتها هما يقراو يقعدوا يخدموا في دي كومباني معناتها تو سا اون باراليل مع القرايه نتاعهم، وهذا يطلب برشا خدمه. اما في امريكا في بالك كيف تنجح معناتها كيف تنجح يحلوا لك بيبان مي لازمك معناتها الفو سادابتي افيك لو سيستيم. معناتها ساعات برشا ناس انا ريتهم معناتها اللي كانوا ناجحين في الاوروبي تو سا ما عندهمش هكا الكاركتير نتاع لونديرونس، خاطر السيستيم راهو برشا بريسيون برشا خدمه معناتها سي لو ريزولتا كي كونت. معناتها ما يهمهمش فيك فما الميتريك هذايا لازمك معناتها مش تكون اكسلون، تكون خير من الناس اللي هما معاك زاد معناتها كي يعملوا ريكروتمون ولا شيء. مش يا اخي انت مشيت مفجوع لدرجه وانك عملت حاجه ما عملها حتى حد قبلك، انت مش حتى تونسي حتى حد في العالم. لونيفرسيتي دو ميشيغان اللي هي تعطي كل عام 4 جوائز، فما حاجه عمر ما عملها حتى حد اللي انت ربحت بالفجعه الجوائز الاربعه هكا. الجوائز الاربعه ربحت. سي سلاح انت قريت فيها خدمت فيها ولا قريت فيها ولا قريت فيها في بالي تعرفها؟ قريت فيها سنة 2014 قريت في مدرسة الدكتوراه في جامعة ميشيغان. كنت أستاذ زائر يعني ربما ما وتتنيش الفرصة باش نتعرف على مروان في 2014 وجو بارتاج يعني أنا نشاطر الرأي تماما في أنه السيستم تريز أغريسيف معناها يعني لانه يلامبليك تو الموند في الواقع. السيستم يدرج يعني يدخل الناس كل اولياء طلبه اداره مؤسسات، الناس تدفع فلوس كل درس بالثمن نتاعو، ثمن عالي جدا. النجاح يعني ما ثماش بديل على النجاح، والمردوديه مطلوبه من الجميع يعني اللي يقري واللي يقرا واللي في الاداره. يعني سيستم يعني يتطلب قدرات وبرشا امريكان. انا نعرف شفت طلبه وقريت في الجامعه نتاع ميشيغان، ثم تحولت حتى لواشنطن وشفت معناها في جامعات في واشنطن. كونه ثم طلبه كثيرين يتخلاوا على كل الاشياء في وسط الطريق. شفت طلبه تخلاوا ما عادش قادرين انهم يواصلوا لانه النسق عالي جدا. انا خارج من لي دو زيكول معناتها ليكول فرونسيز وليكول امريكان معناتها نجم نقارن عندي هكا وكل. في ليكول فرونسيز معناتها اوني اسيستي، فما دكور فما دي ترافو ديريجي، ليكزامان ما يبعدش برشا على لي ترافو ديريجي فهمتني. في امريكا معناتها كل ماتير عندك التكست بوك لازمك تمشي تقرا الكتاب وحدك. الكور اون جينيرال تلقاه سطحي معناتها يعطيك رؤوس اقلام. ديما عندك دي ليفرابل معناتها اذا كان عندك 5 كور في السيمستر معناتها عندك 5 ليفرابل في من هنا لاخر الجامعه لازم تكملهم. سا بو اتر معناتها ان بروغرام معناتها تكودي، سا بو اتر ان رابور، سا بو اتر معناتها دي زيكزرسيس، سا بو اتر تقرا بابي دو ريشيرش ولا تكتب حتى بابي دو ريشيرش. وكل جمعه معناتها الماستر كامله مده الماستر كامله كل جمعه عندك 5 ليفرابل ووحدك معناتها كيلكو بار وحدك معناتها كاين غابه ولازمك توصل. دونك باش نعقب الكلام تاع شعيب، انا كنت نفكر كي نقلت من فرنسا لكندا ومن بعد لامريكا بون بالسيستيم تاعنا هنا تقرا برشا ديكور تو سا، مشيت لغادي تقرا 2 كور في السيمستر، كل كور معناتها ساعتين في الجامعه. مي كيما كان يحكي شعيب معناتها برشا خدمه راه هذيك. دونك فما الكوتي براتيك عندك بليزيور لوجيسيل برشا كتب معناتها تقراهم تو. دونك السيستيم يخليك تكون كرياتيف وميم طون انديبوندون معناتها فماش هيك اللي حكيت الجايدنس تو سا. وكيف بالنسبه للي بروف معناتها كي يعملوا لك ريكروتمون طونك بروف في جامعه كبيره في اليو اس معناتها جوست يقول لك هاو عندك في ستارت اب باكج نتاعك، يعطيك ان باكج يقول لك بورس بور كوتي ان ايتيديون اون دكتوراه تو سا، وانت بعد لازم تتصرف على روحك تجيب لي فينونسمون معناتها الكل اللي معناتها باش تعمل ريكروتمون زيتون. ما عندناش دي بورس من عند اليونيفرسيتي باش تجيب ريكروتمون، لا انت كبروف لازم تجيب دي بورس
من عند الاندستري معناتها تجيب في فينانسمون من ناشونال ساينس فاونديشن اللي من اكثر من 400 معناتها بروبوزر يقبلوا 30 ولا اقل. دونك هذا كل يتطلب برشا خدمه. انت اون كونكورونس معناتها كي يعملوا كول فور بروبوزل مع كومبيتيسيون مع MIT ستانفورد معناتها الناس الكل الكبار. دونك الحقيقه بور لي كات بري هذوما كان ديما الموتيفاسيون نتاعي لي ستوديون سورتو اللي كانوا يخدموا معايا في اللابو نتاعي اللي فيهم برشا توانسه، جبت برشا توانسه معناتها واللي انا ديما فخور بهم معناتها الناس هذوما. خلينا نفسروا مروان، يمكن العباد ماهيش باش تفهم اللي انت ماتر دو كونفيرونس في الميشيغان وان باراليل تو مونتي تا بروبر ستارت اب اللي هي عندها عامين بركه، وفي عامين بركه حاليا اللي فالوريزي 15 مليون دولار، ما يقارب مليماتنا احنا 45 مليار. هذا في ظرف عامين، والسيستم يشجع معناتها. مثال في تونس كي تبغى تخدم في شركه ولا في الوظيفه العموميه ولا غيره ما عندكش الحق باش تخدم خدمه واحده اخرى. انت اليونيفرسيتي اللي تخدم فيها عملت لك هي الانكوباسيون، معناتها عندك الحق تقري وتخدم ماتر دو كونفيرونس، والستارت اب نتاعك موجوده في وسط اليونيفرسيتي على خاطر هي فرد معناتها سي ان لابوراتوار دو ريشيرش وفيت تا ستارت اب. سي سا سي سا. دونك هو السيستم في امريكا فما بزنس موديل معناتها هو كل شيء معناتها كل شيء غلي بالفلوس في امريكا. معناتها ما يجي يعمل لك فينانسمون واحد باش ياخذ ان بروف، لازم الريشيرش نتاعك تكون ابليكي وهاو يو امباكت بيبل معناتها كيفاش انا مثال يكون عندها تاثير على المجتمع، تاثير على المجتمع تو. دونك من غير ما يبدا عندك شكون ابيل ترانسفير تكنولوجيك معناتها كيفاش الريشيرش نتاعك لي بروتوتيب نتاعك ولاو دو برودوي اللي ينفعوا العباد. احنا تو لي كومباني نتاعنا معناتها اللي معانا دي كاستمرز دي كليون اي تو سا، نحكيو على فورد، نحكيو على جي ام، نحكيو على دي كومباني كبار برشا. الحرفاء نتاعكم هذوما معناتها اي هذا الحرفاء نتاعنا سواء في الستارت اب سواء زاد في دونك نتفكر واحد من لي بروغرام كان في الناشونال معناتها ريسيرش ايجنسي اللي تعطي الفلوس في الريسيرش، هو يعطيوك فلوس باش تعدي وقت على خاطر بون الباك جراوند نتاعي انا بون نفهم ريشيرش واحد ما معناتها دخلني في بزنس موديل ودخلني معناتها في كاستمر سيجمنت مانيش مش نفهم الحكايه دي. دونك يعطيوك ابوبخي 100,000 دولار يقول لك اوكي معناتها امشي اعمل انفورماسيون تعمل هيك ناشونال ساينس فاونديشن كيفاش تعمل كوميرسياليزاسيون تاع لي بروتوتيب دو ريشيرش نتاعك وتعملهم دي برودوي. وفما توت ان سيستيم معناتها اليونيفرسيتي اوف ميشيغان مثال هي توك السيرو الاولى في اليو اس اون تيرم دو تكنولوجي ترانسفير معناتها الاولانيه معناتها اون تيرم دو بروتوتيب معناتها حتى لان دي بري نتاع البري دينوفاسيون كي اختاروا 8 احسن اختراعات في العام تاع 2018 في ميشيغان. معناتها قبل هارفارد و ام اي تي وكل اي في الريسيرش معناتها اكسبنديتور معناتها الاولانيين. دونك مثال واحد من الانوفاسيون اللي عملناهم اللي اختاروهم. دونك نحكيو على لي انوفاسيون الاخرين. فما فاكسان تاع كونسير معناتها عند ان كوليج معناتها في ميشيغان. دونك نحكيو ان سارتان سكيل اللي هو معناتها باش توصلوا لازمك برشا خدمه. اون جينيرال كي نحكيو على بروتوتيب دو ريشيرش ولا برودوي نورمالمون خدمه تكون اون جينيرال نتاع افريج نتاع 25 سنه 30 سنه. بيعوا جاله انتوما سنين خاطر ليكم انتوما زوز على خاطر انتوما ماكمش متفوقين، انتم وصلتوا لمرحله الامتياز في القرايه في التعليم العالي. هل ترى حسب رايكم المنظومه عندها دخل؟ خاطر انا مثال نعرف برشا توانسه يكونوا ما همش ناجحين في عديد الميادين معنا ويمشيوا لبلدان اخرى يوليوا متفوقين. هل ترى حسب رايكم انتم بكل صدق توا معناتها بالركول كيف تخموا وكذا، هل ترى المنظومه اللي خدمتوا فيها عندها دور في التفوق والامتياز اللي وصلتوا له، ولا حسب رايكم انتم شعيب ومروان كنتوا انتم في القرايه نحكي مش في القرايه باش توصلوا حتى كان قاعد تقرا في اي بلاصه كنت باش توصل مروان؟ نتصور كانت فما برشا فولونتي معناتها والحاجه معناتها باش توصل لازم يكون عندك والحاجه اوبجيكتيف. المنظومه اللي تخدم فيها مهمه ولا مش مهمه؟ بيان سور مهمه، وميم حتى راهو المنظومه نتاع تونس راهو هي برشا ساعات نبدا نسمع يحكيو على الجامعه العموميه واحد انا قريت حتى الباك بلس 6 معناتها هنا في تونس، وحتى كان نجحت من بعد انا ديما راهو نقعد ولد الجامعه التونسيه. ولد تونس هذيك ما فيهوش كلام. اما هل ترى كنت تنجم توصل للتفوق هذايا؟ انت عملت باك بلس 6 في تونس تقول؟ وي اللي هو باك بلس 6 في حد ذاته تبارك الله. معناتها اون تو عملت باك بلس قداش ثمن؟
بون بعد عملت كملت الدكتوراه نتاعي في 3 سنين في كندا اللي هو نورمالمون الموين يكون معناتها 4 5 سنين دونك كملتها في سا تو سا ودونك من بعد بديت ديريكتومون الكارير نتاعي ان طونك بروف مي باش نجاوب على الكيستيون نتاعك بيان سور لونفيرونمون يعاون ياسر معناتها جوست كل الاغريسيفيتي اللي كنا نحكيو عليها في السيستم هذيك اللي تخليك بتاتر معناتها تقدم اكثر وتعطي حتى اكثر من طاقتك تو على خاطر كيما فسرت لك ديما تبدا راهو انت وشكون الناس اللي هما معاك. سؤال بيع وجاله انا نعرف فرنسيس مثال مشاو من فرنسا مشاو يقراوا في امريكا الشماليه كندا امريكا معناتها الفرنسيس هما يقول لك اللي فرنسا عالم ثالث مقارنه بامريكا وبكندا. سورتو في ريسورس معناتها في كي نحكيو على فينانسمون دو ريشيرش نحكيو مليونز اوف دولار معناتها اللي هي حاجه ما تلقاهاش في برشا بلدان اخرين معناتها فيو لي ريسورس اللي موجودين فيو الماتوريتي اللي في السيستم معناتها راهو كي نحكيو على الماتوريتي اللي كنت تحكي عليها عندك ستارت اب في وسط اليونيفرسيتي تو سا في فرنسا توا وين بداوا معناتها يعملوا في الحاجات هذوما اللي هي في امريكا عملوها عندهم درا قداش دونك اذا كنت تشوف امريكا مثال هي الريفيرونس معناتها في الريشيرش تو سا راهو فما عملوا برشا غلط قبل لي تو سا والسيستم تصلح قاعد يصلح مي كونسيرون الماتوريتي والانفستيسمون في الريشيرش مثال ما عادش لان دي بروجي اللي عندنا نخدموا على الاوتونوموس كارز لي فيكول معناتها اوتونومي تو سا بون لازمك بلاتفورم معناتها فيرتوال سيتي معناتها بلاد كامله يعملوها لك في وسط اليونيفرسيتي باش تعمل التيست نتاع لي فيكول معناتها سون كوندكتور يعني من غير معناتها درايفر معناتها سائق تو سا دونك لي ريسورس هذوما اذا كان فماش انفستيسمون كبير وما عندكش بلاتفورم بور تيستي سا وزاد نزيدك على حاجه مثال حتى لي بيبليكاسيون اذا كان وصلت عملت اكثر من 125 انت في بالي تو بوبلي في اكبر لي ماجازين سيانتيفيك في العالم يعني سي سا وما توصل وزاد حتى لي ماجازين هذوما لا ريزون علاش خطيت مثال البريم تاع ميور شيرشور في ميشيغان على خاطر لي ريفيو هذوما ديجا حطوني بارمي معناتها في الدومين نتاعي اكزاكتومون اللي هو الدومين تاع لاميليوراسيون تاع كاليتي لوجيسيال كلاسي الاولاني في العالم دورون ال10 سنين الاخرانيين في البرودكتيفيتي سيانتيفيك في الدومين هذا وفي الدومين جينيرال نتاع السوفت انجينيرينغ كنت كلاسي في التوب 5 ونحكي معناتها كلاسي راهو مع ناس اللي هما عندهم 30 سنه معناتها كارير في الريشيرش دونك هذاك عليه خديت البري هذاك دونك صحيح برشا خدمه من السيستم يعاونك خاطر ما تنجم توصل تعمل دي بيبليكاسيون هذوك المقالات في لي جورنو هذوك الكبار معناتها تو سا كان ما تعمل فاليداسيون ليشيل اندستريال كان ما تبدا عندك كولابوراسيون مع اي بي مع فورد مع جي ام مع معناتها لي كومباني الكبار بور فاليدي الريشيرش نتاعك باش من بعد تنجم انت تعملها دي بيبليكاسيون واللي فيها برشا خدمه معناتها. مروان وي اسمح جوست اضافه مع مروان باش ما يعني اللي قالوا سي مروان في العلوم الصحيحه نسميوها بين الظفرين هو صحيح في كل الاختصاصات معنا بما في ذلك في العلوم الاجتماعيه نفس الشيء معنا مثلا الطلبه بتاع الدكتوراه مطالبين باش هما يلقاو التمويلات الخاصه نتاعهم لبحوثهم معناها ما ثماش اون اسيستانس وتسيتيرا ولا لا كل واحد عنده سون بروبر بروجي يمشي يجيب فلوسه هو ديجا يخلص في الكور نتاعو ويزيد يبحث على مصادر تمويل للبحث نتاعو. معناها يعني سيستم يفرض على الناس انها تشتغل بطاقات بتاع تجاوز الذات ونتصور انا العمليه هي عمليه ذهنيه بالاساس ثم عمل معناها كبير برشا على الذات نتصور هذا من اسرار النجاح ليس السر الوحيد وانما من جمله الاسرار هو هذا العمل كبير برشا على النفس. نشوفوا التقرير باش مع الاستاذ معناتها ان بوان تري امبورطون باش تنجم تعطي اكثر من طاقتك اهم حاجه اللي بتدخل الاكسبيريونس الصغيره نتاعي تو سا اللي تعرفها انك تخدم في حاجه بالحق معناتها تحبها انت على الاخر معناتها انا كي نمشي البيرو كل نهار معناتها نمشي شيخ معناتها كي نمشي ديجا للبيرو في الكهرباء تلقاني شيخ مهم على الاخر البلان نتاعي عندي لي زيتيديون نتاعي والحاجه الثانيه ساعات بتدخل ما تركزش برشا باش انت تنجح معناتها اون فين كونت ما نحبش انا ننجح نحب لي زيتيديون اللي يخدموا معايا اللي يعملوا في دكتوراه معايا هما اللي ينجحوا انا الفيختي نتاعي توا في 5 سنين الاخرانيين 13 ايتيديون اون دكتوراه اللي يكملوا معايا واللي
اشتراهم التوانسه معناتها غاديكا في ميشيغان توا فيهم اشتراهم التوانسه دونك يتوسا ومعناتها معناتها كلهم لي دكتوراه هذوما معناتها كلهم كملوا الدكتوراه نتاعهم وتوا فيهم شكون دي بروف في جامعات كبار معناتها في اليو اس في امريكا كيما روشستر انستيتوت اوف تكنولوجي فيهم شكون بروفيسور في يونيفرسيتي في البلد هذوما الكل تخرجوا من اللابوراتوار 6 7 تونسه تعداو على يديك انت ميم ديجا حتى انا توا جي تو بتيتخ من بعد في الفي تي ار راني باش نهز 9 من الناس معايا تو من ليكول بوليتكنيك بوكسي كلهم من لابود والريشيرش نتاعي برافو برافو نشوفوا التقرير اليوم احنا في ليكول بوليتكنيك دونك تبارك الله 9 étudiants معناتها باش يجيو ان شاء الله بعد peut-être quelques jours ان شاء الله يجيو بحثنا في ميشيغان كلهم بوكسي من لابوراتوار دو ريشيرش نتاعي. تبارك الله يخدم بالكدا متواضع حتى توا كي ولا استاذ توا لينا زملاء. كنا في ليكول بوليتكنيك قابلنا مع لي ستوديون دونك توا باش نعملوا سيربريز الوالد والوالده جبت الفامي معايا. ما تعبنيش برك الله على ولدي ما تعبنيش شمله يقرا وحده. نتذكر من اليوم صغير كملت يرقد بكري ويقوم بكري ويقرا وليت توجور سيريو. كي نحكي على مروان نولي نبكي نحكي على مروان قريب لي برشا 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 حتى اخواته ما يعرفوا ما يغيروش يعرفوني تو 3 تبارك الله اولادي نحبهم ما يعرفوني معناتها مع مروان عندي بوان فيبل كبير برشا. ماذا بيا كل لعبة نشريها له ولا كل روبو يلقاه في الدار ولا حاجة يفرقوا ويعاود يركبوا واحنا فرحانين بيه ياسر وفخر للعائلة فخر لبوه وامه فخر لاخواته فخر لتونس زاده. كلام بوك في بلاصتو خويا فخر لتونس فاصل ثم نعود.